Oui سكان المملكة ça va. اليوم غير destination مليحة، اليوم غير الناس ال cool. هادو في الثمانينات كانوا يلعبوا كريكت، ضرب البولا راهي رايحة عند الشعب direct ويقضبها بي قضبها وردها لهم، هذاك يريح ويكمي في كارو. هذا باينة كان مهبول في الثمانينات، سيد vrai cool. صاحبه جا قال لك قضبت البولا ياه، هيا قال له واه هاد صوالح يسرو. نروحو للريكبي، هادو وقيلا غادي يديرو coup franc، راه يتمشى غير بشوية داير confiance في روحه، على باله بلي غادي يلصقها. ها هذا غادي يضربها في وين طلعت، راهي رايحة وتدخل، باينة بلي تدخل، قلت لك داير confiance في روحه. Et puis هادي destination مليحة، مكاش لي يقلع حاله، خاطرش غلطة واحدة يروح ل destination أخرى تاليك. لا هادو راهم قاضبينها vrai غاية، هذا حلم تاع أي واحد في الدنيا اللي تولي لصغرك وتلعب وما تخممش كاع. راهم يلعبوا بسيوفة تاع الضوء في الثلج، شكون كيفهم هادو؟ ما كاش. لا هادي قالت لهم كاع الرقدو، خارجة من حمام بوحجر هاودا بال ski من الجبل وتشرب في لاتاي، راهي تبان confortable، قاضبة قرعة وتخوي في الكاس وتشرب normal. المهم راهي قاضبتها vrai غاية. ساعات صوالح ما كاش انا في افريقيا، هادو كاينين غير هيه بصوالح simples تقد تقضب رشقة شابة. اسمع هادو اسمع. اي مهابيل هادو مهابيل، داروا فرقة موسيقية في pépinière. اي بالتالي الا تبغي ترقص يا دير لقطة كي وهكا يا ما ترقصش كاع. هذيك اللقطة كي دايرو انا هادي jamais شتها، كلي راه يتمشى بظهره. اودي هذاك ال salto avant راه يبان كاطو مع اللي راه يديره. سبحان الله هذيك شجرة كي دايرة، كلي من برا مبلعة والداخل خاوية. هذا هو هاد الكليب، غير هاد الشجرة ما كاش حاجة واحدة أخرى. بس تستاهل تكون في هاد الفيديو. شوف اللي تلقاهم يلعبوا في بلايص كيما هاك باينة بلي مهابيل تاع لعبوا لقطات. هادو راهم يلعبوا volley، نقص باه يضربها حشاها له وضربها بالراس. يا ضرب قلت لك هادو مهابيل تاع لقطات، تقدرت تمركي هكا باينة بلي لا ما تجيكش كاع في راسك، يقلك تكون شيخ تاع volley. لا هذا مريض راه يصوب في jetpack كيما تاع سان اندرياس. اي رشقه كي دايرو، هذا راه طالع رايح ل destination مليحة، بصح حتى غلط ولا ما تعرفش تعاود تروح ل destination اخرى تاع ليك direct. هذا راه يدير ski يا خويا يا خويا، راك داخل في خشه انت، بصح كلي جات قده نيشان. هذا غادي كي يخرج يزهد من جديد. ايوا راكي قريب يا درا ولد ولا بنت؟ هذيك وهذه مسكينه نيه نيه، هذه جاية cute راهي تحوس بنت خيالها، بصح مازال ما تفيق باللي هذاك خيالها، ما راهيش فاهمه على الحيط نتما ما بغاش كاع يبيض، باينة راهي تقول مازال باقي لي بلاصة الاخرى مازال.